كتير بنعشق ولا بنطول، وكتير بنعشق ولا بنقول، ومفيش حكاية بتستمر زي ما بدأت ليه على طول. كتير بنعشق ولا بنقول، وكتير بنعشق ولا بنقول، ومفيش حكاية بتستمر زي ما بدأت ليه على طول. في عشق بيستنانا وعشق بنستنانا وعشق بنسينا العشق اللي عشقناه. في عشق بيستنانا وعشق بنستناه وعشق بينسينا العشق اللي عشقناه. القلب اللي بيجرحنا في حاجة أكيد جرحاه، وجرحنا بتفكرنا بالقلب اللي جرحناه. القلب اللي بيجرحنا في حاجة أكيد جرحانا، وجرحنا بتفكرنا بالقلب اللي جرحنا. كتير بنعشق ولا بنطول، وكتير بنعشق ولا بنقول، ومفيش حكاية تستمر زي ما بدأت ليه على طول. كتير بنعشق ولا بنقول، وكتير بنعشق ولا بنقول، زي ما بدأت ليه على طول. كتير بنعشق ولا بنقول، وكتير بنعشق ولا بنقول، ومفيش حكاية بتستمر زي ما بدأت ليه على طول. ميرسي. شكرا. شكرا لمحمد وللفنانة شيرين على هالديو الرائع. محمد، شو حاسس بعد ما غنيت مع الفنانة شيرين؟ عرق محمد شو؟ أنا بحب وجه تحية لكل الجمهور اللي معنا واللي عم يحضرونا. أول شيء عن جد جوال، أنا كنت بحلم شوف شيرين والحلم تحقق، وخاصة مع ديو مع فنانة كبيرة مثل الفنانة شيرين، أنا كثير بحترمها وبحبها. ميرسي. شكرا لأنه منحتونا، شكرا لروتانا ولل X Factor اللي منحنا لهالفرصة الحلوة إنه نغني ديو مع فنانة كبيرة مثل شيرين. شكرا. ميرسي ميرسي يا حبيبتي، تسلمي. شيرين، كيف شفتي لنا هالشاب؟ هو ممتاز، يعني أنا من معجباته شخصيا، يعني بيغني صح جدا، بس هو مستعجل، أنا مش عايزاه يستعجل خالص، مش عاوزاه يخاف من حاجة، وينشف عرقك بقى. إن شاء الله. شكرا.